إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيباً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. عباد الله، حديثنا عن نعمة عظيمة من أعظم النعم وأفضلها وأكبرها وأنفعها في الدنيا والآخرة، فعلى كل واحد منا أن يعرف قدرها وأن يحفظها ويرعاها وأن يديم شكر الله تعالى عليها، ألا وهي نعمة التوحيد، وذلك بتحقيق شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبتحقيق شهادة أن لا إله إلا الله تتحرر العقول من الأوهام، وتتطهر الأبدان من أرجاس الشرك، وتجتمع القلوب على معبود واحد، وتتوجه الوجوه إلى قبلة واحدة. وبتحقيق شهادة أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم تصلح النفوس ويكون لها أسوة حسنة في جميع الشؤون. فبهاتين الكلمتين تكون للمسلم السعادة في الدنيا والآخرة، فهما كنز المسلم ورأس ماله. وسنتحدث في هذه الخطبة عن فضل كلمة التوحيد لا إله إلا الله، وذلك بذكر ما ورد فيها في كتاب الله تعالى وفي سنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. فأما ما ورد في فضل هذه الكلمة في القرآن الكريم، فقد ورد أنها كلمة التوحيد التي شهد الله تعالى بها لنفسه، وشهد بها ملائكته وأولو العلم من خلقه. قال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائماً بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أنها الكلمة الطيبة، أي المقبولة عند الله تعالى، التي تثمر دوام العمل الصالح وتثمر رفع العمل إلى الله. قال الله سبحانه وتعالى: ألم تر كيف ضرب الله مثلاً كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. أنها الكلمة التي قال الله تعالى فيها: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. قال ابن عباس: الذي جاء بالصدق من جاء بلا إله إلا الله. أنها كلمة التقوى التي قال الله تعالى فيها: إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية
حمية الجاهلية، فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. قال قتادة: كلمة التقوى قول لا إله إلا الله، أنها الكلمة التي يشرح الله بها الصدور. قال تعالى: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. قال ابن جريج: أي بلا إله إلا الله، أنها الكلمة الباقية، أي التي لا تزول ولا تحول، ولذلك أوصى بها الأنبياء أولادهم وذرياتهم. قال الله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين، وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. كلمة باقية أي لا يزال في ذريته من يقولها، أنها كلمة النجاة التي لا نجاة إلا بها. قال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، أنها القول الثابت الذي يثبت الله به الذين آمنوا في الحياة الدنيا وفي الآخرة. أخرج البخاري عن البراء رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المسلم يسأل في قبره فيشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا رسول الله، فذلك قوله الله تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. أنها العروة الوثقى التي من تمسك بها نجا. قال الله تعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام له. قال سعيد بن جبير: أي بلا إله إلا الله، أنها الحسنى التي قال الله جل وعلا: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى. قال الضحاك: أي بلا إله إلا الله. ولذلك وعد الله أهل الحسنى بالحسنى والزيادة، فالحسنى هي الجنة والزيادة هي النظر إلى وجه الله جل وعلا، للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. هذه بعض فضائل هذه الكلمة كما وردت في كتاب الله جل وعلا، فهي أول أركان الإسلام مع شهادة أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي أعلى شعب الإيمان، وهي التي لأجلها أرسلت الرسل، فما من رسول إلا دعا قومه إلى لا إله إلا الله، وهي التي لأجلها أنزلت الكتب لبيان حقيقتها وشروطها وبيان ما يخالفها ويناقضها، وهي التي لأجلها خلقت الدنيا لتكون دار قول بلا إله إلا الله ودار عمل بلا إله إلا الله، وهي التي لأجلها خلقت الآخرة، وهي التي لأجلها خلقت الجنة، فأهل الجنة هم أهل لا إله إلا الله، وهي التي لأجلها خلقت النار لتكون مثوى لمن جحدها وحاربها وحارب أهلها، وهي التي تؤخذ بها الكتب باليمين وبعدمها تؤخذ الكتب بالشمال، وهي التي بها يثقل الميزان وبعدمها يخف الميزان، وهي التي بها أخذ الله الميثاق وعنها يسأل الإنسان يوم القيامة. فعلينا عباد الله الإكثار من قول لا إله إلا الله، وأن نعرف معناها وشروطها، وأن نجتنب نواقضها. أقول هذا القول وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم لقائه. أما بعد، فمما ورد في فضل هذه الكلمة، كلمة التوحيد،
في سنة نبينا صلى الله عليه وسلم أنها أفضل شعب الإيمان. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان 69 أو 70 شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من شعب الإيمان، أنها خير الكلام. فعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، أنها تعدل عتق الرقاب وتكثر الحسنات وتكفر السيئات وتكون حرزا من الشيطان. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال في يوم 100 مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، كانت له عدل عتق 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت حرزا له من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك، أنها أثقل الأعمال في الميزان، فلو وزنت بها السماوات والأرض لرجحت بهن. فعن عبد الله بن عمرو بن العاص قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في مسند الإمام أحمد: إن نبي الله نوحا لما حضرته الوفاة قال لابنه: إني قاص عليك الوصية، وفيها: وآمرك بلا إله إلا الله، فلو أن السماوات 7 والأراضين 7 في كفة لرجحت بهن لا إله إلا الله، ولو أن السماوات 7 والأراضين 7 حلقة مبهمة لقصمتهن لا إله إلا الله. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص كما في جامع الترمذي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله سيخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة، ينشر عليه 99 سجلا، كل سجل مد البصر، فيقول: يا عبدي أتنكر من هذا شيئا؟ أظلمك كتبت الحافظون؟ فيقول: لا يا ربي. فيقول: أفلك من عذر؟ فيقول: لا يا ربي. قال: إن لك عندنا حسنة، فإنه لا ظلم عليك اليوم. فتخرج له بطاقة فيها: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فيقول: يا ربي، وما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟ فيقول: احضر وزنك فإنه لا ظلم عليك اليوم. فتوضع السجلات في كفة، ولا إله إلا الله في كفة، فطاشت السجلات وثقلت البطاقة، فلا يثقل مع اسم الله شيء، أن من قالها فقد أفلح. فعن ربيعة بن عباد الديلي رضي الله تعالى عنه قال: بصر عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم بسوق ذي المجاز يقول: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، أن من قالها فقد عصم ماله ودمه. فعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه قال: بعثنا النبي صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة من جهينة، فصبحنا القوم فهزمناهم، فلحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم، فلما غشيناه قال: لا إله إلا الله، فكف عنه الأنصاري، وطعنته برمحي حتى قتلته. فلما قدمنا بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: قتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ قلت: يا رسول الله، إنما كان متعوذا. قال: قتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. هذه الكلمة هي سبب لدخول الجنة. فعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. وعن المسيب
أن أبا طالب لما حضرته الوفاة دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا عم، قل لا إله إلا الله، كلمة أحاج لك بها أو أشهد لك بها عند الله. وكان عنده أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية، فقال: ترغب عن ملة عبد المطلب؟ فلم يزالا يكلمانه حتى قال: هو على ملة عبد المطلب، وأبى أن يقول لا إله إلا الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأستغفرن لك ما لم أنه عن ذلك. فنزل: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ونزل قوله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت، أنها سبب لنيل شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. ففي حديث أنس رضي الله تعالى عنه في خروج الموحدين من النار قال: انطلق فأخرج من كان في قلبه مثقال ذرة أو خردلة من إيمان فأخرجه. قال: فأنطلق فأخرجه، ثم أعود فأخر له أحمده بتلك المحامد وأخر له ساجدا، فيقال: يا محمد، ارفع رأسك وقل يسمع لك، وسل تعطى، واشفع تشفع. فأقول: يا رب أمتي. فيقول: أخرج من النار من كان في قلبه أدنى مثقال ذرة من إيمان فأخرجه. وفي رواية: ثم أعود الرابعة فأخر فأحمده بتلك المحامد وأخر له ساجدا، فيقال: يا محمد، ارفع رأسك وقل يسمع لك، وسل تعطى، واشفع تشفع. فيقول: يا ربي، إذن لي في من قال لا إله إلا الله. قال: وعزتي وجلالي وكبريائي وعظمتي لأخرجن منها من قال لا إله إلا الله. فلا يبقى إلا من حبسه القرآن، أي وجب عليه الخلود. هذه بعض الفضائل لهذه الكلمة، ولكن هذه الكلمة لا تكون فضائلها إلا لمن استجمع شروطها وابتعد واجتنب نواقضها، وهي بإذن الله سبحانه وتعالى ما سيكون عنه الحديث إن تيسر في خطب أخرى. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلوبا سليمة وألسنة صادقة، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة بعزتك من النار. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد وبلادنا المملكة العربية السعودية وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.